بسم الله الرحمن الرحيم. حزب الحفظ لسيدنا أبي الحسن الشاذلي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم احفظنا من جميع أعدائنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا أبدا ما أبقيتنا، واحفظ ديننا بما حفظت به كتابك العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. اللهم احفظنا من جميع أعدائنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن شمائلنا أبدا ما أبقيتنا، واحفظ ديننا بما حفظت به الذكر، حيث قلت إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. اللهم احفظنا من جميع أعدائنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن شمائلنا أبدا ما أبقيتنا، واحفظ ديننا بما حفظت به السماء، حيث قلت وحفظا من كل شيطان مارد. اللهم احفظنا من جميع أعدائنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن شمائلنا أبدا ما أبقيتنا، واحفظ ديننا بما حفظت بالسماء، حيث قلت وحفظا من كل شيطان مارد. اللهم احفظنا من جميع أعدائنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا أبدا ما أبقيتنا، واحفظ ديننا بما حفظت به عبدك الذي فهمته وسخرت له الشياطين، ثم قلت اللهم احفظنا من جميع أعدائنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن شمائلنا أبدا ما أبقيتنا، واحفظ ديننا بما حفظت به السقف المحفوظ، حيث قلت وجعلنا السماء سقفا محفوظا. اللهم احفظنا من جميع أعدائنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن شمائلنا أبدا ما أبقيتنا، واحفظ ديننا بما حفظت به السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم احفظنا من جميع أعدائنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن شمائلنا أبدا ما أبقيتنا، واحفظ ديننا بما حفظت به عبادك المحفوظين، حيث قلت وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا. اللهم احفظنا من جميع أعدائنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن شمائلنا أبدا ما أبقيتنا، واحفظ ديننا بما حفظت به السماء، حيث قلت وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا، ذلك تقدير العزيز العليم. اللهم احفظنا من جميع أعدائنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن شمائلنا أبدا ما أبقيتنا، واحفظ ديننا بما حفظت به اللوح المحفوظ، حيث قلت بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. اللهم احفظنا من جميع أعدائنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن شمائلنا أبدا ما أبقيتنا، واحفظ ديننا بما حفظت به عبادك، حيث قلت له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. اللهم استحفظك بما يستحفظك به عبدك وابن عبدك ونبيك يعقوب، حيث قال فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم قنا سيئات ما يمكرون بنا أبدا ما أبقيتنا، واحفظ ديننا بما حفظت به عبدك الذي قال وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم احرسنا بعينك واحفظنا بحفظك، اللهم احفظنا بحياطتك، اللهم احفظنا بجميل رعايتك، اللهم احفظنا بحسن كلاءاتك. أيها المريد بنا سواء، أيها المحيق بنا شرا، أيها المكائد بنا أساءة، إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا، إني عزت بربي وربكم من ترجمون، اخشوا فيها ولا تكلمون، أخذت أسماعكم وأبصاركم بسم الله وبصره، وأخذت قوتكم بقوة الله تعالى بيني وبينكم، استترت منكم بسر النبوة والأمان الذي كانت الأنبياء يستترون به من سطوات الفراعنة، فسترهم الله بستره جبريل عن أيماننا وميكائيل عن شمائلنا، ومحمد صلى الله عليه وسلم أمامنا، والله العظيم مضل علينا يحجز عنا شركم ويمنعنا منكم،
علم الله محيط بنا وبكم، علم الله محيط بنا وبكم، وعين الله يرعانا ويرعاكم. اللهم من أراد بنا مكرا أو غشيا أو مكرا أو مسنا من جن وإنس فأنا نسألك أن تخرج ذلك من صدورهم وتختم على قلبه وتضرب على أذنه وتصد بصره وتفخم لسانه وتشيد يده وتغل رجله وتميته بغضبه وترد كيده في نحره، وأن يحيط ذلك السوء به ويحيق ذلك المكر به كحاتة القلائد على طرائب البلائد وكرسوخ السجيل على هامة أصحاب الفيل. يا خير الناصرين ويا أكرم القادرين ويا خير من دعي ويا أفضل من أجاب ويا أبذل من سئل ويا أجود من أعطى ويا خير من تجاوز ويا أرحم الراحمين. ورميت كل من يريد بنا سوءا بحسبي الله ونعم الوكيل، ورميت كل من يريد بنا سواء به كافها يا عين صاد، رميت كل من يريد بنا سواء بحاميم عين سين كاف، رميت كل من يريد بنا سواء بالتوكل على الحي الذي لا يموت وكفى بالله وكيلا وهو أرحم الراحمين، رميت كل من يريد بنا سواء بمحاريز السبع المثاني والقرآن العظيم. إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته. قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون، حسبي الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.